بفتح القناة بتاعتي ودخلت على استوديو يوتيوب عشان أعدل حاجة في قائمة التشغيل. تمام، وبالتالي دخلت هنا مش لاقي قائمة التشغيل. عمال أدور، يعني أقول يا راحت فين قائمة التشغيل، فين يا شباب؟ دخلت هنا لوحة البيانات المحتوى، المفروض هنا تبقى قائمة التشغيل أو قوائم التشغيل، وبعد كده الإحصاءات، ولكن اختفت قوائم التشغيل مع تحديث اليوتيوب الجديد. هو خفالك هنا قائمة التشغيل، خفاها من هنا أو حذف قائمة التشغيل من الجنب ده كده. تمام، ولكن حطها لك في المحتوى. تمام، حطها لك في المحتوى وحطها لك فوق جنب البث المباشر والمشاركات وقوائم التشغيل. يعني لو ضغطت كده هتلاقي قائمة التشغيل ظهرت معاك، ما فيهاش أي مشكلة. تمام، ولكن هو اليوتيوب حذف قائمة التشغيل من الجنب ده وأضافها في المحتوى، أضافها في قسم المحتوى جنب الفيديوهات والبث المباشر والمشاركات وقوائم التشغيل، وبدأ يحذفها من هنا. طبعا لو لسه ما اتحذفتش من عندك من الجنب ده، تمام، هتبدأ تتحذف معاك تدريجيا وتبدأ تتنقل من الجنب اليمين ده إلى في قسم المحتوى، وهتتحط فوق بالشكل ده. انا حبيت اعمل فيديو، والفيديو يعني مش قوي جدا، ولكن حبيت اتكلم عن الموضوع ده عشان محدش يقلق زي ما انا دخلت كده. دخلت ادور على قائمة التشغيل مش لاقيها. طب قائمة التشغيل راحت فين؟ هل اليوتيوب حذف قائمة التشغيل؟ خلاص مش هيبقى في قوائم تشغيل. فقعدت ادور ادور ادور، وفي الاخر لفتت انتباهي لما دخلت المحتوى، لفت انتباهي لقيت مكتوب قوائم التشغيل، فضغطت على قوائم التشغيل وبدأت اللي انا اعدل اللي انا عايز اعدله من قوائم التشغيل. ده تحديث اليوتيوب الجديد، وان شاء الله هيبدأ يظهر تدريجيا لو ما ظهرش عندك. ولو دخلت ما لقيتش قوائم التشغيل ما تقلقش خالص، قوائم التشغيل هتبدأ تضغط على قسم المحتوى. تمام، وهتبدأ تلاقيها فوق هنا زي ما انت شايف. اتمنى اكون افدتكم. لو عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وفعل الجرس على الكل. اشوفك في فيديو جديد. السلام عليكم.